السلام عليكم، مرحبا بكم عند شيوات ماهر. مرحبا بالناس الجداد، مرحبا بكم والف مرحبا. داركم. نتمنى القناه تسترقكم وتنال اعجابكم. واللي كيشوف الفيديو مازال ما انضمش للقناه، نتمنى منكم تنضموا للقناه بطبيعه الحال الى عجبكم المحتوى. انضموا للقناه وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وكيف كتشوفوا اليوم الفيديو ديالنا فيه كوكيز معسل معلك، غزال، ما عندي ما نقول فيه. صراحه وسهل سهل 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 كيوجد في دقائق معدوده. عندنا 250 غرام ديال الدقيق، عندنا 50 غرام ديال سنيده، ما يعادل 2 معالق كبار ديال سنيده، وعندنا معلقه ديال العسل، وعندنا 100 غرام ديال الزبده، ما يعادل 2 معالق كبار عامرين، وعندنا بيضه، وعندنا 50 غرام تقريبا ديال حبيبات الشوكولات، وعندنا ساشي ديال لافاني، ساشي ديال كاكاو، ساشي ديال الخمارات. اول حاجه غادي نبداو نرملو الطحين ديالنا. نديرو سنيده، غنديرو لافاني، غادي نديرو جميع المكونات ونرملوها مزيان، وعاد غادي نضيفو البيضه والعسل وحبيبات الشوكولات. غنجيب شي حاجه باش نقطع، غنجيب واحد المقص باش نقطع. هاد الكوكيز كيجي رائع صراحه، كيعجب للدراري الصغار. واخده راحتي كنصاوب وفي نفس الوقت كنجبر وكنقاد زعما باش المنظر يجي مزيان. وغادي نرمل هاد المكونات وكنرملوه مزيان. هاد المرحله مهمه بصراحه، الا ما ترملش راه ما غاديش يجي كما بغينا. كيترمل مزيان حتى كتجانس مزيان ديك الزبده مع الطحين. ها كما كتشوفوا بدا كيتجمع. الا جمعناها هكا بيدنا، عاد كنضيفوا له ديك المعلقه ديال العسل. هي راه عسل حره، ولكن اللي ما عندوش العسل الحره يدير العسل العاديه. وكنضيفوا ديك البيضه وحبيبات الشوكولات ونجمعوهم. ديك البيضه راها كافيه باش كتجمع هاد الخليط. ها هو كيف كيجي، كيف كتجي العجينه، ما كتجيش قاصحه وماشي رطبه بزاف. وكنبداو نشكلو. المهم كنحطوه بشكل عشوائي، ما كنكوروش. اللي بغى يكورو ممكن يكورو، ولكن كنفضل انه يكون بهذه الطريقه هذه بشكل عشوائي. وكنحطو حتى تنستفو في اللاطه. الكميه هانتوما كتشوفوها ماشي كثيره بزاف. اللي بغى كميه كثيره اكثر من هكا ممكن يضرب المقادير. وكنكمل على هذا الشكل هذا. في الاخير غادي ندير له لي بيبيت دو شوكولا من الفوق، اختياري. اللي بغى يزيد تزيين راه فيه لداخل، ولكن الا بغيتو تزيدوا من الفوق كيجي احسن.
كنديرو بهذا الحجم هذا. كنكمل التشكيل ديال الكوكيز ديالنا كما قلت لكم بشكل عشوائي حتى كنكملو كامل، وكنزينو لي بيبي دو شوكولا اختياريين كما قلت لكم. انا عجبني الوجيه ديالو هكاك فيه حبيبات الشوكولات، كيجي منظر، وفي نفس الوقت حتى الدراري فاش كيشوفوا هكاك الشوكولات كيزيدوا يتشجعوا ياكلوه. زوين الفطور صراحه، زوين الكوتي بالنسبه للدراري المدرسه. ومن بعد ما غادي نسالي التزيين ديالو غادي ندخلو الفران غادي يكون مسخن على درجه حراره متوسطه. غادي ندخل اللاطه ديالنا وغادي نخليها 10 دقائق. 10 دقائق كافيه، لا اقل ولا اكثر. ها هو كوكيز ديالنا من بعد ما طاب، من بعد 10 ديال الدقائق ها هو واجد كما كتشوفوا. ما جاش مكور، المهم خدا الحجم ديالو كما بغى. المهم كوكيز ما كيقصحش في الفران، الا خليناه في الفران حتى قصح راه كيولي حجره. فاش كنخرجوه من الفران راه كيكون مازال رطب، غتحسوا به بحال مازال خضر، وانما هو راه طايب. غير غادي نخرجوه غادي ترجع فيه ديك السخونيه، كيبدا يبرد وكيولي كما بغيناه. هو معلك من الداخل وفي نفس الوقت رطيطب. مهم خاصكم تجربوه. ننصحكم انكم تجربوه وان شاء الله يعجبكم. الى عجبتكم الوصفه ديال اليوم ما تنساوش لي لايك، نعاود ناكد عليها، ما تنساوليش لي لايك والتعليقات. واللي مازال ما تابوناش معنا يتابونا معنا وينضم لعائلتنا الصغيره. ومرحبا بالجميع، وسينوني في وصفات قادمه ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.